السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم ان شاء الله دائما تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو ديال اختكم المرأة في البادية، فيديو جديد ونهار جديد. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بنات، غادي نبدا معكم. شاركت معكم النهار ديالي من الغديوه ديالي من بعد ما فطرنا وسالينا. راني ما غسلتش المواعن، خليت ديال الفطور، قلت نرد الغدا نقص عليه البوطه يطيب على خاطره، ما غاديش نديرو للفاخر. وهانتوما معنا خواتاتي، لا يخطيكم علينا. نتمنى لكم ان شاء الله ديما تكونوا مزيانين ويعطيكم سيدي ربي ما نويتو بخواطركم يا ربي، والصحيحه اهم شيء البنات. تما البنات راني من بعد ما درت دجاج ودرت شوية ديال، راكم عارفين، شوية ديال البصله وقزبر واللي عندي فيها شوية البزار وشوية الكمون وشوية السكينجبير، صافي هادشي اللي درت فيها، والملح والزيت، صافي هادشي اللي كاين. شحرتو البنات وخليته تما غادي يدير شوية، عاد باش ندوز نقي الخضرة صافي ونرميها في الطويجين ديالنا. وهادشي اللي كان. نتمنىكم ان شاء الله تقبلوا عليا وعلى الغديوه ديالي البسيطة كما عودتكم المراة في البادية، ديما البساطة ومن شوية دائما كنديروا بزاف، والحمد لله الشكر لله، اللي عنده الصحة يحمد الله عليها خواتاتي. هادشي اللي كاين. ومرحبا بكم الناس القدام والجداد، كتقول لكم مرأة في البادية، الا دخلتي اختي عندي القناة وعجبتك القناة ديالي، فضلا منك ليس امر ديرنا واحد الجرس باش الفيديو اللي حتى يطلع ليك، وما تنسيش اختي واحد like وواحد ال commentaire يكون زوين بحالك، والله يعطيك ما تمنيتي في خاطرك. وهذا ما كان اخواتاتي. انا غادي ندوز نقيت واحد شوية ديال الخضرة البنات، عندي رخيزو وبطاطا، عندي جوج خيزوات، عندي بسباسه وحده تماك، وعندي 3 ديال البطاطات، وغندير واحد شوية ديال اللوبيا. هذيك اللوبيا ما غاديش نديرها كاملة. الحمد لله الحمد لله يا سيدي ربي. عفوا البنات عطست، عفوا سمحوا لي، والحمد لله الشكر لله. هنا البنات بعد ما تشحر مزيان درت ليه شوية ديال كما كنقولوا الروا سخون، شفتوه طالع منه البخار، دغيا لكم دغيا كيغلي. انا ما كنرويش البنات بالطاجين بالماء بارد باش ما يتشقق، باش ما كنقولوش ما يتشققش ليا. كندير ليه ديما واحد الكويس ولا نص كويس ديال الماء سخون. الا حيت كاينه البطاطا كندير كويس تقريبا، حيت البطاطا كتشرب. الا ما كاينش البطاطا ما كندير معلقه ولا جوج، ولا على حساب الخضرة اللي انتي دايرة. الا كانت البطاطا ديالي كويس، ما كانتش تقدري ديري بلاش، تقدري. هادشي هذا ما كان اخواتاتي. الحمد لله والشكر لله، اللي عنده الصحة، اللي عنده صحيحته يحمد الله عليها. وكل نهار رزقه، كل نهار رزقه، كل نهار شنو كادي نديرو. ماشي ديما الطاجين، ماشي ديما المرقه، ماشي. والحمد لله الشكر لله. حبيت نشارك معكم النهار ديالي ديال اليوم، نتمنىكم تقبلوا عليا. وهذا ما كان، هادشي اللي كاين اخواتاتي هو هذا. الله يشافينا ويشافي جميع المسلمين ويرحم جميع المسلمين يا سيدي ربي. وهذا المكان طويجين ديالنا بعد ما رويته درت ليه الخضرة بسباس والبطاطا كيما شفتوا، ديك المطيشه البنات اللي درت من الفوق هذيك شحرتو بها. انا كل مرة كيفاش كندير الطويجين، بعد ما كندير كلشي عاد باش كنشعل عليه يما البوطه، يما كنردو على الفاخر. الا كان الوقت كنردو على الفاخر، مشى الحال كنديرو فوق من البوطه، كندير القصديره من التحت وكنقص عليه دغيا كيطيب. هادشي اللي كاين كل مرة، ماشي هذه الطريقة المعتمدة عندي، كل مرة كيفاش كندير ليه. ونتمنىكم تقبلوا عليا وعلى الغديوه ديالنا البسيطة. وهذا ما كانت اخواتاتي. هنا راني قلبته، لقيت البطاطا طابت، لقيت خيزو طاب، تبارك الله الحمد لله تبارك الله جا زوين صراحة. الريحة ديالو اللي شاهيناها تسمح لينا، والمحمه هي اللي كتوحم تسمح لينا. وهذا ما كان اخواتاتي. انا الغديوه ديالنا راه طابت، قلت نشاركها معكم ونتمنىكم تقبلوا عليا. وصافي هذا ما كان. انا ما عجنتش، شريت الخبز من الحانوت، راه مرة كنديرو بحال الكره، كلشي تبارك الله. العيالات كيديروا بحال هكا، مرة مرة كنشريو الخبز، راه ماشي ديما كنعجنو وماشي ديما كنشريو الخبز، مرة هكا مرة هكا. وتحياتي لكم من الجزائر، ديما خاوه خاوه، المصريات، الجالية كلها فيما كانت، اسبانيا، فرنسا، ايطاليا، المانيا، فيما كانت الجالية. كنوجه لكم من هنا، كنوجه لكم التحية ومرحبا بكم عندي في القناة. وهذا ما كان هادشي اللي كاين خواتاتي. القناة ديالي راكم عارفينها بسيطة، بلا زواق بلا نفاق، متواضعة. كنشارك معكم اي حاجة، ماكشي كندراك ولا كنشقى ولا كنطراف ولا عاد كنخدم الكاميرا، لا direct، كنخبي حتى شي حاجة، عفوية. هادشي اللي كاين هو هادو، نتمنىكم تقبلوا عليا. انا الغديوه ديالنا راه طابت، تسنى مول الدار وغادي يصلي ويجي، الله يقبل ليه ولينا ولجميع امه محمد. الدراري راه غادي يتغدى تا هو باش يمشي للمدرسة. انا صافي تغدينا سالينا، جمعت الميده ناكل واحد شوية ديال الليمون، وهذا ما كان خواتاتي. الخير في محلاتكم، ونتمنىكم تقبلوا علينا. الدري مشى عليه الحال، لح البنانه كاع ما كملهاش، قال لي غادي نوض نلبس طابليه باش نمشي. قلت ليه سير وليدي الله يرضي عليك ونجحك ونجح الوليدات وليدات المسلمين كاملين يا سيدي ربي. نتمنىكم تقبلوا عليا الفيديو ديالي ديال النهار ديال اليوم، ونتمنى عند الله يا ربي يكون خفيف، يكون الفيديو ديالي ديال اليوم يكون خفيف ظريف على قلوبكم. هذا ما كان اخواتاتي، واللي بقات معنا حتى هنا ما تنساناش واحد ال like، درنا واحد ال like واحد ال commentaire. انا تفكرتكم اخواتاتي دابا، يلا ديروا واحد ال like دابا، ديروا تعاونوا مع المرأة في البادية. راني باقا ما كملتش الشروط ديالي، يلا وصلت 1000 وقيلا 1030، باقي ما النقاط باقي ما عنديش هما هادو كامل. كيقولوا 4000 ساعة، انا باقا ما عنديش 4000 ساعة. تعاونوا معايا خواتاتي غير بالمشاهدة، غير بالمشاهدة. شتي اللي تعاونتوا معايا بالمشاهدة، تشاهدوا لي الفيديو من الاول حتى الاخر، جزاكم الله خيرا والحمد لله. الخير فيما اختاره الله. راه حتى شي حاجة ما كتجي بالزربه، حنا ما مزروبين ما والو، الخير فيما اختاره الله والحمد لله والشكر لله. اللي بغاها الله حنا بغيناها، هذاك الشيء ما نبغيوش الحاجة الزوينة حتى الحاجة الخايبة. الا بغى لنا الله مرحبا بها تينبغيها. وهذا ما كان خواتاتي، ونا نخلي لكم الراحة وراحة البال، وانا غنقول لكم السلام عليكم. انا راه تغدينا وسالينا، ندوز نغسل. شفتوني كنغسل ديك المويعنات نحيدهم، جمعت حتى ديال الفطور تا هما جمعتهم. كتبان لكم القراده راه عامرة بالربيع، باقا ما غسلتهاش حتى هي. المهم غادي نكرم هذيك الدنيا كاملة، غادي نغسلها كاملة. وخليكم معنا ان شاء الله نتلاقاو شي فيديو اخر. وهذا ما كان اخواتاتي، نتمنىكم تقبلوا عليا. راه لا اله الا الله محمد رسول الله. العيان راه كاين، العيا راه كاين، ديالاش الله اعلم. والحمد لله الشكر لله. الفيديو ديالنا البنات غادي يسالي هنايا. خليت لكم الراحة وراحة البال، ونقول لكم bye bye عليكم، بالسلامة عليكم اخواتاتي. نتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله. خليت لكم الراحة وراحة البال.